الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحانك سبحانك. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. الله سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله. ما شاء الله شيخ عيدي ما شاء الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله. الله سبحان الله. سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض. سبحان الله. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. كذا ما شاء الله هكذا. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. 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 ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. عملت ما شاء الله. هكذا. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم نعرة تكبير تكبير وإنما نعرة تكبير. تشريف ركيل تشريف ركيل. احسن يا عيدي احسن. जी ما شاء الله. يا عيدي احسن انت. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله الله. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت سبحانك فقنا عذاب الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. سبحان الله سبحان الله. تشريف रखिए मोहतरम तशरीफ रखिए बैठिए बेटा बैठिए. والله أحسن أحسن. आवाज बड़ी प्यारी सुरीली ربنا الله. حياك الله. ربنا سبحان الله سبحان الله ربنا سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من بارك الله بارك الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
الله. ما شاء الله بارك الله فيك يا شيخ عيدي ما شاء الله بارك الله فيك. احسن احسن بارك الله فيك. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا اننا صدقے صدقے حیاتی ہوئے ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ عيدي بارك الله في عمرك بارك الله في عمرك. إنك لا تخلف الميعاد. إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله बैठिए भैया नीचे बैठिए माशाअल्लाह माशाअल्लाह बैठ जाइए साहब इससे कहीं पड़ता रहे गाड़ियां भी हैं लगन इंशाल्लाह माशाअल्लाह إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ما شاء الله سبحان الله بارك الله في عمرك احسن الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا جزاكم الله أحسن الجزاء ما شاء الله ما شاء الله حياك الله बैठ जाइए بارك الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله शांत हो गया ला सकते लेकिन ला सकते الحمد لله رب العالمين الله كبيرة الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله مالك يوم الدين سبحان الله إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله ما شاء الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين